السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، وخبطونا j'aime للفيديو باش تدعمونا. واللي راه يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وراح نديرها في الفيديو الجاي. بلا ما نطول عليكم خوتي خلونا نبداو. كما عودناكم خوتي غير les affaires، راني نجيب لكم Kia Picanto Style année 2012، moteur essence 1.2، la boîte manuelle، ماشيه 268 الف، couleur blanche، فيها climatisation، direction assistée، phare supérieur، alarme، jantes alliage، feux jour، vitres électriques. مولاها قالك فيها صبيغة في ال pare-chocs avant وال pare-chocs arrière. طلب فيها 97 مليون. السيارة راهي ولاية سكيكدة من الحروش بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 57 27 79 59. نروحو ل Hyundai Atoz GLS année 2011، moteur essence 1.1، 63 chevaux، la boîte manuelle، ماشي 480 الف، couleur blanche، فيها صبيغة في les ailes avant وال capot ولا l'arrière. موتور شباب، قالك مولاها ما يحمى ما ينقص. سومه 84 مليون ونص وماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية وهران. رقم الهاتف 06 97 72 45 71. عندنا Seat Ibiza Folie année 2012، moteur essence 1.4، 85 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 187 ألف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، jantes alliage، feux jour، vitres électriques، فيها les deux ailes و la malle. قالك مولاها طال فيها 115 مليون négociable. قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف اللي باقي يتواصل مع 05 58 04 90 24. نروحو ل Dacia Logan année 2015، moteur 1.2، la boîte manuelle، ماشية 163 الف، couleur gris argent، فيها climatisation، l'ABS، deux USB، radar de recul، phare antibrouillard، alarme، freins actionnés، jantes alliage، feux jour، vitres électriques. ولا قالك فيها l'aile avant، الباب وال capot peinture. طلب فيها 125 مليون prix fixe آخر كلمة. قالك السيارة راهي ولاية قالمة. رقم الهاتف 06 70 39 05 22. عندنا سيارة تاع الزوالي Chery QQ année 2012، moteur essence 0.8، 38 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 148 ألف، couleur blanche. ولا هكاك الموتور 10 على 10، ما يسخن ما ينقص. طلب فيها 46 مليون prix fixe. السيارة راهي ولاية سطيف من عين كبيرة بالضبط. رقم الهاتف 07 82 05 11 87. السيارة تاع الزوالي واحد أخرى Suzuki Maruti 800 année 2013، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، couleur gris، سومه 45 مليون. السيارة راهي ولاية ميلا. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 65 73 68 01. مازلنا في les affaires خوتي ومازال كاين بزاف سيارات. اللي مازال مشترك في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطنا ال j'aime للفيديو يخبط لنا ال j'aime، وتفرجوا الفيديو حتى النهاية باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. راني نجيب لكم Fiat Punto hatchback année 2001، moteur essence 1.3، 75 chevaux، la boîte manuelle، couleur vert bouteille. ولا قالك طال فيها 39 مليون négociable، فيها مساعدة. قالكم عيطوا لي ونساعدكم نزيد نحيلكم شوية. السيارة راهم ولاية تيبازا. رقم الهاتف 05 49 10 98 56. عندنا Zotye Cargo année 2014، moteur essence 1.2، 85 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 123 ألف، couleur blanche، فيها la clim. سومة 75 مليون. السيارة راهي ولاية وهران من بير الجير بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 56 79 12 42. عندنا Hyundai Eon année 2012، moteur essence 1.0، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 400 ألف، couleur gris souris، فيها climatisation. مولاها قالك فيها raccord في l'aile والباب. الموتور محطوط جديد، suspension 10 على 10. قالك سموها 85 مليون. السيارة راهي ولاية غليزان. رقم الهاتف 07 71 12 30 68. مازلنا في سيارة الزوالي خوتي، يعني جبت لكم Renault Clio 2 Extrême année 2001، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. ولا هكاك السيارة فيها suspension جديدة، موتور مريفيزي، صالون شباب مغلف. طلب فيها 53 مليون، négociable. اللي عجبته يعيط لمولاها وينيغوسي معاه. السيارة راه ولاية البوليدة. رقم الهاتف 06 58 68 61 79. الناس يسقساوني على Renault Clio، نجيب لكم حبة année 2003، moteur diesel 1.9، la boîte manuelle، 4 portes، ماشية 300,000، couleur bleu gauloise. طال فيها 58 مليون، prix fixe، آخر كلمة. قالك السيارة راه ولاية بسكرة. رقم الهاتف 07 82 23 63 78. نروحو ل Renault Kangoo، سيارة الزوالي، année 2001، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 468,000، couleur bleu nuit. مولاها قالك فيها masque avant، raccord في l'aile gauche. سموها 57 مليون. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 72 55 12 46. نروحو ل Ford Fiesta année 2011، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 234,000، couleur noire. فيها climatisation، l'ABS، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، vitres électriques. فيها l'aile arrière. الموتور قالك مليح. طلب فيها 93 مليون، prix fixe. السيارة راهي ولاية وهران، من بير الجير بالضبط. رقم الهاتف 07 76 66 61 45. نروحو لبيجو 206 année 2006، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 270,000، couleur noire. فيها climatisation. هادي خاوتي ساومة 65 مليون. السيارة راهي ولاية Alger، من زيرالدة بالضبط. رقم الهاتف 05 60 80 06 33. Chery QQ année 2012، moteur essence 0.8، 38 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 204,000، couleur gris argent. مولاها قالك فيها climatisation، فيها الأول capot. الموتور قالك شباب. طلب فيها 50 مليون، prix fixe، آخر كلمة. السيارة راه ولاية Alger، من سيدي موسى. رقم الهاتف 07 81 47 51 31. Maruti Suzuki محبوبة الجماهير، année 2008، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 146,000، couleur noire. والهكاك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture. سموها 53 مليون وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف 05 54 30 73 42. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك ويفعل الجرس، واللي مازال ما خبطنا j'aime للفيديو يخبطنا j'aime. الى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خوتي خواتاتي، يتهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.